الله يجازيكم بخير. يفصل في المسائل التجاريه، قطاع تجاري هذا ماشي قطاع تقني ولا قطاع اجتماعي. يفصل في المسائل التجاريه لوسل بمقتضى قوانين واعراف. وملي كنقولوا لفظة العرف راه الكل هنا كيدير التجاره اللي قدام شويه كيعرف شنو هو العرف. جميع التجاره كتعنى على القوانين ومقتضى الاعراف وعادات التجاره، طبيعه التجاره كيفاش كدوز، ميكانيزمات التجاره. كنبيع لك المنتوج نتخلص ولا ما نتخلص، الضمانه شنو هو، الصدق ديالك والامانه ديالك. المؤسسه ما تعرف هذه المساله. اذا هنا العرف واضح، واضح في التجاره تبنى على الثقه بالدرجه الاولى. اذا هذه مساله ديال العرف او بمقتضى قانون مدني ما لم تتعارض القواعد مع المبادئ الاساسيه للقانون التجاري. ما كاينش تعارض في المبادئ الاساسيه ما بين العرف والقانون الاساسي للتجاره. حنا مزيان كل نص قانون يتشارك فيه المهني يتصنت الالات ديالو، الالم اللي كيعاني منه بالدرجه الاولى يتعاد النظر في هذا النص. جميع المدن ديال الجنوب بحكم التواصل ديالنا الى اخره عندهم نفس المبدا وعندهم نفس النتيجه، ان الاصل في المساله القانون عليا وعليك وعلى الجميع، ولكن بشروط موضوعيه. اشراك المهني، ما دام انك كتغيبني وكتقسيني انت اصلا كمؤسسه ما كتعترفش بالماده 12 13 في تطبيق الدستور. ما بقاش ديمقراطيه تشاركيه، بل مؤسسه محافظه. بالنسبه لهذا القانون هذا يعني هو نزل علينا كالصاعقه، حنا ما فهمنا فيه حتى شي حاجه من جاء الله اعلم. حنا كنتشائموا كنشوفوا هاد الناس اللي حطوا هذا القانون واش راعوا المواطن، هو اللي عاد لينا حنا كتجار واش راعوا المواطن بانه الكيفيه كيفاش كتوصل ليه كيفاش كيوصل ليه الحوت. حنا كندابزوا دابا باش يعني باش المواطن ياكل الحوت رخيص، ولكن هذا القانون اللي جاي هو كيحبد على المواطن غياكل الحوت بالثمن بواحد الثمن اللي هو باهظ منه. كيقول لك هو بانه خاصك يعني بحال حنا كيف الشرج، يعني كيف الترونسبور ديالنا الشرج ديالنا دابا حنا كان من قبل كنا كيمكن لك دير واحد الكميه اللي كبيره وتصيفط للسوق كتبيع، ولكن حاليا دابا كاينين 4 الناس 5 الناس باش كيتشاركوا في واحد الشاحنه باش يوصلوها لذاك السوق بواحد الثمن اللي هو رخيص باش حتى ذاك المواطن ياخذ طيب. ولكن هذا القانون هذا كيحبد لك بالله يعني باش يشارجوا 4 الناس في الشاحنه ما يمكنش. مع هذا القانون كيقول لك انه خاصك انت تشارجي كل شيء بوحدك في واحد الشاحنه بوحدك ودير القانون ديالك ودير الوراق ديالك المسائليه وتمشي للبلاصه اللي يعطاك هذاك سميتو فين تخويس السلعه ديالك. هذا القانون هذا يعني راه كيعقب على كل شيء على هذه المصادر اللي حنا على الشيء باش قدامنا حنايا. بدء يعني كنشكر الاخوان الممثلين ديال الصحافه اللي تواصلوا معنا في هذا اليوم التواصلي من اجل يعني دراسه القانون التنظيمي لتجاره السمك 08/14. اهم النقاط ربما الاخوه اللي حضرتوا معنا فيها وهو ان هذا القانون جاء من اجل يعني جاب واحد المجموعه ديال المغالطات عوض ما يصحح المسار الاقتصادي والتجاري. جاب مجموعه ديال المغالطات ربما تم تغليط، كنقول انا تم تغليط المسؤولين يعني اللي وضعوا هذا الاطر اللي وضعوا هذا النص القانوني في غياب اشراك المهني، باعتباره انه الحلقه الاساسيه في وضع هذا النص القانوني غيبه المؤسسه المشرفه اللي هي وزاره الفلاحه والصيد البحري. وبالتالي احنا كنا مجبرين على انه يتم اشعار التجار بما ينتظرهم يعني من عواقب من هذا النص القانوني، خصوصا العواقب الزجريه ديالو، العقوبات الماليه اللي هي عقوبات بكل صراحه خياليه. انه كتحكم على تاجر السمك انه حاله ارتكاب واحد المخالفه من 300,000 درهم ل 500,000 درهم. ما كنظنش انه كاين شي تاجر السمك انه تيتوفر اصلا على هذا المبلغ كراس مال، فما بالك انه يخلصوا كظاهره ماليه بارتكاب الخطا. ثانيا الوسائل التقنيه باش توضع هذا النص القانوني ماشي سلسه، هي نوعا ما معقده
وكيغلب عليها الطابع التقني الزجري عوض ما يغلب عليها الطابع الاجتماعي السلس لفائده التاجر. هذا هو الاشكال الكبير. والتوصيات اللي غتخرجوا بهم لحد الان التوصيات اللي ممكن نخرجوا اننا حنا كما كنقولوا يعني الجمعيه فاتحه باب الحوار مع جميع المسؤولين الا كانوا هاد الناس مستعدين للحوار انهم يتصنتوا للصوت ديال التاجر، يتصنتوا للصوت المهني، الخبره ديال المهني، وفي نفس الوقت انا ما كنقصيش مجموعه ديال المسؤولين والاطر ديال المؤسسه ديال المكتب الوطني للصيد او الدي بي ام اللي عندهم خبره ميدانيه، كيعيشوا معنا يوميا الحقيقه ديال التاجر، طريقه الاشتغال مع التاجر، نفسيه التاجر واسلوب التاجر الى اخره. علاش ما يتخذش بعين الاعتبار التجربه ديال هاد الناس؟ هاد الناس عندهم خبره ميدانيه كيعيشوا معنا يوميا. هادو الناس ما جالسينش في كيف كنقولوا حنا في مقاعد في اداره مكيفه ومقاعد رفيعه المستوى، ولاقي واحد الراحه النفسيه وكيوضع واحد القانون من واحد البرج عاجي في حين الاطار معنا حنا داخل الاسواق الكبرى كيعاني كذلك مثل وكيعرف الحقيقه ديال التاجر. علاش ما نستعنوش بالخبره ديال هاد المسؤولين هادو؟ وإلا توقفات القناه ديال التواصل ما كاينش تواصل في التوجه شنو هما كما كنقول غياب حنا كنامنوا بالدستور وكنامنوا بالديمقراطيه التشاركيه. الى غاب تطبيق هذا النص ولقينا الاذان مازال صماء والابواب تسدات في وجهنا، حنا مجبرين على التصعيد، مجبرين على التوقف، مجبرين على اضراب، مجبرين على اتخاذ جميع المراحل الحضاريه، اتخاذ جميع الطرق الحضاريه لتبليغ الصوت ديالنا. شكرا الاخوان. اول شيء انا كنتساءل على هذه الحكومه هذه، لان كنشوفوا جميع القطاعات اللي كاينه عندنا في البلاد كتقسمها الدوله لعده قطاعات. مثلا المقاولات كتلقى المقاوله الصغرى والمتوسطه والمقاولات الكبرى، وكذلك التجاره. من المعلوم ان هناك التجار الصغار كالفلاحه، الفلاح البسيط والمتوسط ثم الفلاح الكبير. ولكن في هذا المضمون هذا اللي جا به هذا النص هذا ديال هذا الدستور ديال هذا الماده اللي قلنا 0814 اللي قصات واحد العدد كبير من هاد الناس اللي كيمارسوا مهنه تاجير السمك بالجمله. غنعطيك احصائيات اللي كتثبت بان تاجر نصف الجمله بميناء اكادير هو اكثر من التاجر الذي يتاجر بالجمله. الا ضربتي مثلا في جميع الشاحنات اللي كتخرج من الميناء ديال اكادير كتلقى ان داك التاجر ديال نصف الجمله هو اللي كيدور عجله الاقتصاد في هذا الميناء. مثلا كيف ما قال لك هذا الشخص هذا الاخ هذا ان كاينين الناس مثلا 40 واحد ولا 50 واحد كلها كيدير 40 صندوق و50 صندوق. داك التاجر اللي كان كيحمل تجرأ باش يحمل الشاحنه المفرد بوحدو راه ما بقاش عنده القدره والاستطاعه باش ينوض يشرج الشاحنه بوحدو ويديها هذا الا القليل. انا كنقول لك بان كاينين الناس دابا معنا كيمارسوا المهنه ما تلاش قدر مازال باش يشرجي الشاحنه بوحدو، ولا انه كاع شرجها بوحدو راه كيف ما قال لك هذا السيد هذا راه غادي تكون بواحد الثمن باهظ. لان علاش؟ ان الكيفيه والكميه ديال السمك ما بقاش ديك الكيفيه والكميه اللي كانت من قبل. حنا ماشي ضد هذا القانون، بل كنطالبوا هاد الناس هادو اللي داروا هذا القانون باش يكون كيوافق كيراعي جميع التجار، لا تجار الجمله والناس. اللقاء التواصلي اللي درناه اليوم في دار الحرب بالميناء ديال مدينه اكادير ديال الميناء الصيد البحري. هذا اللقاء التواصلي درنا الان على باش نفسروا باش نوضحوا الاخوان تجار السمك بالجمله بنفس الجمله اللي جاوا اللي حجوا اليوم بعدد كثير منهم على اساس باش نوضحوا لهم الابواب والمواد اللي جا بها هذا القانون 1408 المتعلق بتجار السمك بالجمله، تجار السمك بالجمله اللي صدر مؤخرا واللي على حسب على حسب هذا القانون غادي يطبق في اواخر شهر 7 من السنه الجاريه. فمن الاهداف ديالنا هو حيت جل الاخوان ديال تجار السمك بالجمله ونصف الجمله ما فاهمينش هذا النص القانوني. الهدف ديالنا هو نوصلوا لهم ونفسروا لهم ماده بماده
الاضرار، لان المواد كلها ضاره بالتاجير اللي كتمس الكرامه اولا ديالو، ويعني هذا التاجير يعني الى طبق عليه هذا القانون فهو يتقصى بصفه نهائيا من ممارسه تجاره السمك، وفتح الباب لبعض اللوبيات للتجاره بطريقه حره وزياده وباش يزيدوا اكثر يزيدوا غنى، لان اللوبيات هما خدامين الان، ولا تطبق هذا القانون فالتاجير السمك بالجمله والسمنه غيتقصى فعلا وغادي يبقاو هما في الساحه. بالنسبه لهذا القانون هذا هذا قانون 14/8 كينص باش ما تبيعش في شي مدينه من غير اللي غادي خارج من هنا. مثلا خرجتي في اكادير دير الدار البيضاء بقى لك كاميون اون بان، حلتي لمراكش بقى لك كاميون اون بان، ممنوع تدخل لمراكش باش تبيع فيه. والا ما بعتوش لمراكش الغد اللي راه صبحتوا في الدار البيضاء غادي نلوحوا انه غادي يعرف الثلج، ما غادي شي كاميون مكونجلي ولا غادي بشحال. هذا هو الشيء اللي بغيت نشير ليه. ولا مشيتي لمدينه اخرى ولقيتي السوق عيان، مثلا شريت للدار البيضاء ولقيت الدار البيضاء السوق عيان وبغيت نزيد لسوق اخر، ممنوع عليا باش نمشي لسوق اخر. هذه يعني شي حاجه اللي ما يتخيلهاش. لا قالوا في نفس الوقت راه التاجر صافي غيوقف، راه غتوقف 100% ماشي 99%، غتوقف 100%. التجار كلهم ما كيتوفروش على هاد الشروط اللي كيقولوا هادو. وبالنسبه لهذيك الجزر ديال 300,000 درهم 500,000 درهم، نتحدى انا اي هوات انا اللي باقي عنده 500,000 درهم في جيبه صحيح يجي يخلص الغرامه. وشكرا. لا قدر الله وطبقت الصاعقه كما قال الاخ سعيد حبيبي، كيفاش المصير ديالهم تقريبا 99% الناس اللي كيتزاولوا معاهم من خدامه من شريفوات من هذه. وشكرا. شكرا سي محسون. غادي نجاوبك على السؤال الاول، هو انه على اساس هذا القانون 14/8 تعطى لوزاره الصيد البحري وما تعطاش لوزاره التجاره. خطا من الاخطاء اللي دارت هو انه ما شاركوش المهنيين، ونشاركوا المهنيين والناس اللي ممكن يمثلوا المهنيين، ربما غادي يعطيهم درايه اكثر، ربما غادي يفسروا لهم الوضعيه ديال التاجر، ربما غادي يفسروا الوضعيه اللي كيعيش فيها القطاع، ربما بزاف المسائل غادي يستافدوها. هما دابا غير التاجر كيمارس تجاره السمك غير لو في ديال السمك، يعني كاع اللي كيهم السمك راه عطاو وزاره الصيد. اما هو حنا تابعين لوزاره التجاره، هذا خطا كبير ارتكبوه، وهذا الخطا هذا غادي يخلصوه بزاف وراه عارفينها، بما ان هذا الخطا هذا راه هذا خطا كبير ارتكبته الوزاره هي الوزاره الرئاسيه اللي حنا ما عندناش، حنا الوزاره الوصيه عليه وزاره التجاره، ما وزاره الصيد البحري ماشي وصيه عليه، وزاره على المجهزين المراكب، على كاع الناس اللي كيهمهم الصيد البحري. حنا ما تابعينش الصيد، حنا كنتاجروا في السمك، تجاره السمك اللي كلمه تاجر يعني وزاره التجاره. حنا شاركنا في انتخابات ديال الغرف ماشي ديال الصيد البحري، ديال التجاره شاركنا فيها، يعني كنتميو وزاره التجاره الصناعه والخدمات، ما عندنا حتى شي علاقه حنا مع هذا خطا كبير ارتكبوه هذا القانون هذا 14/8. فيما يخص مصير التجار فهو الهاويه بطبيعه الحال، راه 97 ولا كما قال السي علاء قال لك 99% ديال التجار راه ما غادي يمشيو للهاويه، غادي يكون على يقين. بعد 97 لما قلنا 100% كلشي غادي يوقف. الاخوان راه في المغرب كلهم منظم اش كيقول لهم متحدين على اساس هذا القانون هذا يجب مراجعته ماشي معالجته، لان في بعد عجز مراجعته واستشاره المهنيين. راه كل مرسى وعندها المشاكل ديالها، اكادير مشاكل بوحدها، طنطا بوحدها، يفني بوحدها، خص كل بور وكل حتى الكوشطه تا خصهم يشاركوا دوك الناس الفريك وداكشي كلشي خصو يتشارك. راه دخلوا لي التموين اش كيقول دوك البحاره اللي تابعين للتعاون اعتبرهم كتجار السمك، ومجهزي المراكب تا هما اعتبرهم كتجار السمك.
السؤال علاش حنا ما ندخلوش مع الناس المحكمه؟ علاش هاد الناس اللي ظهروا القانون ديما كيقول لك حنا ما كنستاجروا المهنيين؟ علاش ما ندعوهم؟ واخا يكون وزير الصيد غادي ندعوه كما مشى السي سعيد والسي عبد اللطيف في المشكل ديال السردات البلاستيكيه، مشاو عند المدير قالت لهم انا خطا، هذا خطا فعلا درتو، خطا تحملوه هنا، على هذيك الساعه ما ندعوهاش. سؤال في محله. هاد الناس دخلوا معاهم المحكمه، حنا كنتحداو هاد الناس، اللي داروا هاد القانون يفرقوا لك غير بالشخص والاناناس. علاش هاد الناس ما ندخلوش معاهم المحكمه؟ علاش؟ حنا اوتوماتيكيون واقفين، حنا واقفين طبيعيا، حنا واقفين بلا اضراب بلا والو، حنا واقفين. راه ما يمكنش اللي ما يخدم راه ما عندوش الطاقه اللي يخدم. شكون هذا اللي عنده الطاقه باش يخدم؟ حتى واحد ما عنده الطاقه باش يخدم. علاش هاد الناس ما مشوش معاهم المحكمه؟ علاش ما ندعوهمش؟ ومن دابا ندعوهم. علاش؟ شكرا سي عبد الجبار على هذا السؤال اللي هو في الحقيقه نوعا ما سؤال واضح واستفزازي في نفس الوقت. باش تاخذ الاجراء ديال المتابعه او المحاكمه ديال الوزاره الى اخره، هناك مسطره، كاين واحد المسطره اللي هي نوعا ما معقده. باش ما ندخلش في هذا النقاش ديال المساطير القانونيه الى اخره، كيطلب شي شويه بنادم يكون مستعد. كدوز توضع الملف ديالك الاداري عن طريق المحكمه الاداريه، وكتثبت ذاك العيوب اللي عندك الى اخره، وكتعين خبير وتعين محامي وياخذ المسطره ديالو في اتجاه ديك الوزاره، على اساس ان الوزاره هي عندها محامي كيدافع عليها وغندخل بهذه المتاهه. حنا كما قال السي عبد اللطيف يدينا مفتوحه الحوار، جميع الابواب غنطرقوها. حنا جميع الابواب اللي مسموح بها واللي يمكن تصنت لينا وتستوعب داك الشيء اللي عندنا غناخذوا مع هذا الجانب. حنا كنامنوا بالدستور، الدستور 2011 بغينا نطبقوه بحذافيره، ما عندناش اشكال. اذا كانت هذه الوزاره السي عبد الجبار وجميع الاخوان مستعده انها تسمع لنا وتلقى معنا حلول كما قالوا الاخوان، اللهم اكفينا شر انفسنا الدرجه الاولى حتى نلقاو الحلول، يمكن نخرجوا بشي نتيجه. الى هذه الوزاره غلقت الاذان وسدت علينا الابواب، انا كنتفق معك انك تمشي معها بالمسطره القانونيه ديال المتابعه في المحكمه، وكاين اجراءات اداريه انك كتعتمد على واحد النص قانوني كيخولوا لك واحد النص هو عندي الان حتى نساليو لو بغيتو نقرا عليكم، كاين في المرسوم المتعلق بغرفه البرلمان، العلاقه ديال الوزاره المكلفه العلاقه مع هذا اللقاء درناه تواصلي شرح للتجار السمك بالجمله والاسم بالجمله لمدينه اكادير القانون التنظيمي 08/14 لحقاش غالبيه التجار ما عندهمش درايه بهذا القانون. بالنسبه للتجار كانوا حاضرين معنا ناس مسؤولين ديال الادارات ديال المندوبيه ديال وزاره الصيد والسلطه المحليه، وشرحنا التجار ومشاو على اقتناع بان هذا القانون ماشي في الصالح. نوجه الشكر نيابه عن الجمعيه، كنوجه الشكر ديالي للفيدراسيون ديال الفيدراليه ديال تجار السمك للموانئ الجنوبيه، وخصو بالذكر السيد الرئيس شخص السيد شادي بوسعيد والسطيلي والسي السلاوي عبد الوهاب وحسن وعيله خصو الداخله، السيد الخوف معنا، الناس اللي كيقوموا بتضحيات الجباره، والله هو الموافق.